السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقة. اثاث ثقة كما عودتكم toujours رانا نجيكم بجديد، toujours نخمو عليكم، toujours نحوسوا عليكم. قبل ما نبداوكم بجديد اللي هو صالو ادون، هذه الخطرة راح نقول لكم بارك الله فيكم toujours اللي راكم toujours ديروا ال j'aime، m'abonner معنا، تكثرونا من ال partage، حنا رانا هنا toujours في خدمتكم. نبداوكم بالصالو ادو. هذا الصالو هذا اللي هو 5 places مخدوم كامل بال hêtre، حاجة ما شاء الله. نبداكم بال une place، صالون تاع ضيق، صالون تاع اللي ما عندوش الوسع هاو اللي يساعدو، حاجة شابه. une place تاعو bien finie، مخدوم ب le hêtre، capitonnage تاعو في ال anti-tache والقاعدة تاعو في ال D30، حاجة ما شاء الله premier choix. كل حاجة ب l'agrément خويا العزيز، حنا كيقولوا ادون ها l'agrément من 94، المؤسسة راهي من 94 هي تخدم وحاجه bien finie. نقولوا له trois places تاعو، trois places تاعو ثاني ما شاء الله يرفد حاجة اللي كيما قلت لكم toujours تاع ضيق، ما ياكلش l'espace، حاجة bien finie، حاجة اللي تفرح العائلة والعائلة كبيرة تاع محلات اثاث ثقة. القاعدة تاعو ما شاء الله اللي ترفد trois places هنايا، accoudoirs تاعو كامل بال hêtre و bien fini. انا نقول لكم toujours حاجة اللي تساعدكم. ال une place تاعو هاوليك مع الاخر راح تشوفوا اللمحه تاع الصالون هذايا. الصالون هذا ادون اللي راه السعر تاعو 10 ملايين و800 بتوصيل، ونزيدو نساعدوكم. راكم في محلات اثاث ثقة، حنا رانا هنايا باش نخدموكم باش نفرحوكم، حاجة ما تعيا ولا تعييكم معانا. في الاخر ما عليا غير نقول لكم بارك الله فيكم على المتابعة، كثرونا من ال j'aime، abonnez معنا. اثاث ثقة راح تقول لكم نحن الاصل والباقي تقليد. صحة شريبتكم، سلام.